Hi guys, it's Sana. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا كويسين. فيديو النهاردة رجعت لكم فيديو جديد، والحمد لله اخيرا، يعني بعد كام اسبوعين 3 اسابيع. ما علينا يا جماعة، المهم ان انا رجعت لكم. كنتش فاضية، كان في ابحاث وكام حاجة تانية كده عطلتني على القناة شوية، بس بإذن الله في فيديوهات جاية قوية وإن شاء الله تعجبكم. ويا ريت لو انتم جداد على القناة، يعني يا ريت تدوسوا على زر الاشتراك اللي تحت وتدوسوا على لايك لو عجبكم الفيديو. النهاردة هعمل ان انا الون وارسم على جراب اخويا وجرابات قرايبي كمان، فاتمنى ان هما يعجبهم. بس يعني يلا بينا على الفيديو. اول حاجه عملتها، بدات بجراب اخويا وبدات الون ولونته بالوان الاكريليك. انتوا ممكن تستبدلوا بالوان الاكريليك بمثلا مونيكير. انا كنت زمان كنت دايما بعمل مونيكير، خلي بالكم. يا ما عملت جرابات كتير قوي. المهم بدات اخترت اللون الاسود. صراحه كنت محتاره قوي باللون الالوان نختار ايه، بس رسيت على اللون الاسود عشان هيليق يعني على الرسمه اكتر، وسبتها تنشف شويه. جماعه اسمعوا الصوت ده كده، الصوت تحفه مش كده؟ مريح الاعصاب والله. اوكي دلوقتي بعد ما خلصت، اكتر حاجه بكرهها. Why are we still here? Just to suffer? ما علينا يا جماعه، وانا بوريكم منظرها جميل يعني. بتشيك حصل حاجه جميله قوي. Oh no! حرفيا الوقت ده كان قلبي وقف، بس الحمد لله عدت على خير. كان الجراب نشف، بس كان طرف كده لمس اللي بتاع، يعني بتنرفز، بس نضفتها يعني وتصرفت. حصل خير حصل خير، لازم اتعود يا جماعه، ما انا اكيد هيحصل لي مصايب كتير، ما ياما بيحصل. دلوقتي بدات مسكت الرسمه دي، قررت ان انا ارسمها، بس مش هرسمها قوي، هدخل رسمتين على بعض. فبدأت وخلصتها. اكيد يا جماعة اخدت مني وقت كتير قوي، وكان الموضوع صعب اصلا ان انا ارسم على اللون الاسود وقلم رصاص، فجد حاولت وقعدت كتير قوي. وبدأت ان انا ارسم الرسمة التانية اللي بعدها، دخلت دراجون عليها، تنين عليها. وبعد ما رسمت التنين طبعا اخد مني وقت كتير كتير كتير، بس شلت كل حاجة والحمد لله. يعني كان طالع يعتبر يعني تمام. مش عارفة الصراحة هو باين عندكم ولا لأ كويس، بس يعني هتشوفوا أوضح لما ألون. ايه رأيكم بالساوند افكت؟ شغل عالي مش كده؟ دلوقتي بدأت الأول طبقة باللون الأصفر. اوه سي هاي للذبابة. منورة. دلوقتي هبدأ تاني طبقة، تالت طبقة، وخلينا مع تالت طبقة. شغل التلوين يا جماعة أبدا أبدا مش بسيط، فيعني مش معنى مسرعة الفيديو وعاملة كده فإن هو بسيط، بس هو ممتع شوية شوية، مش لما يطول. فعندنا هي الطبقة التالتة بإذن الله، هي الأخيرة. وبعد ما خلصتها بدأت ان انا اجيب اللون الاحمر، ان انا ادمجها يعني عشان تبقى مثلا مديها زي لون نار، مثلا اصفر على اورنج على احمر. اوه ده انا حاسه ان هي تطلع معانا في فيديو. سي هاي اجين. ما علينا، هنبدأ بقى ان احنا انا مركبه الرسمتين. طبعا كل ده مش من دماغي، انا بس مركباهم من دماغي. وبعد كده دمجت الالوان بحيث ان احسسهم انه كانها التنين طلع من النار بتاعته. وبعد كده بدات ان أنا الون التنين باللون الاحمر. بس يا جماعه
اخد مني طبقات كتيره قوي عشان انا ما حطيتش اللون الابيض. طبعا انا سناء يعني ما بندمش في الحوار ده، دايما ما بنسى ان انا احط طبقه بيضه في الالوان الفاتحه. بعد كده جبت الماركر قلم، هو انا ما عنديش ماركر الصراحه، فانا جبت قلم في الماستر، لا مش قلم في الماستر كمان، ده قلم سبوره. فانتوا لما عندكم قلم في الماستر اتصرفوا، اي حاجه تمشي الدنيا تصرفوا فيها، يعني مش شرط تكون معاكم قلم ماركر وهو اللي هيقف عليه الدنيا كلها، لا. انا هنا اتصرفت بالقلم السبوره، وبدات ان انا اعمل الحاجات النار، وبدات اعمل جسمه من بره، واستنيت لما اللون الاحمر ينشف شويه واديله طبقه كمان، عشان كنت حاسه ان هو محتاج طبقه تانية الصراحه. بعد ما اديته طبقه تانية وخلصته يعني ونشف، بدات بقى ايه اظبط اعمل ماركر لكل الرسم. جماعه الماركر انكم تحددوها بجد، الموضوع بيحلي الرسمه. انتوا لو شفتوا الرسمه وهي من غير التحديد وبعد التحديد تحسوا فرق جامد. فانتوا لما تيجوا ترسموا الرسمه استنوا لما تحددوها وهتشوفوا ان الرسمه ناجحه ولا لا، عشان ما تيأسوش مثلا ان رسمتكم مش حلوه وكده، لا استنوا لما تحددوها وبجد هتطلع تحفه وهتنبسطوا من النتيجه قوي بعد التحديد. فاي رسمه اعرفوا يعني لازم تكونوا عارفين ان التحديد مهم قوي في الرسومات. بعد ما خلصت كان في اماكن صغننه جدا فما ينفعش ان انا اعملها بالقلم السبور الصراحه، فبدات اعملها بقلم عادي اسود، والحمد لله نفعت معايا والنتيجه اهي بعد ما خلصت. فاضل تركاية بسيطه جدا، وهي في خطوط كده احطها في التنين، ويعتبر كده انا خلاص خلصت. ياي، هي دي النتيجه بعد ما خلصت. النتيجه صراحه كانت مرضيه بالنسبه لي، فقولوا لي رايكم في الكومنتس، ايه رايكم فيها بجد. And I'm beat. هنا هعمل الجرابين دول، هما بتاعت قرايبي، فهما هما عيال صغيره شويه، فطلب مني ان انا اعمل سبونج بوب، والتاني قال لي انه اللي انتي عايزاه اعمليه. هما عشان صغيرين فقلت سبونج بوب بسيط بقى وكده، فالموضوع كان يعني حلو يعني، حسيته لطيف. اول حاجه هبدا باللون البينك، هحاول ان انا اعمل درجه لون بسيط، وبعد ما عملتها بدات ان انا الونه. انا حرفيا عملت 3 طبقات 4 5 مش عارفه، كتير قوي عملت بجد. فيا رب تكون دي اخر طبقه اعملها. اللحظه دي حرفيا يا جماعه كنت قلبي واقع، اللي هو مش عارفه ازاي قلبي استحمل ان انا اطلعه بالشكل ده. فهو حالف عليا ان انا اعمل طبقه جديده تاني، فعادي يا جماعه ايزي. انا قلت استودعت ربنا وقلت اعمل الطبقه التانية، ومشي الحال وسبتها تنشف. يلا نقلب الورقه نداري محدش كشف علينا يا جماعه، عادي عادي. بعد ما سبتها تنشف انا يعني اوريدي رسمت الرسمه، مقدرتش ان انا احطها في الفيديو صراحه وانا برسم، عشان حسيت ان ملهاش لازمه وما طولش عليكم اكتر من الفيديو طويل اصلا. فما علينا. بعد كده مسكت قلم الماركر الابيض وبدات اعمل فيه العينين والبق. وصراحه يا جماعه الماركر الابيض ده هيفيدكم جدا، نوع جميل جدا، يعني ممكن تستفادوا فيه حاجات كتير، تصلحوا فيه حاجات كتير. واوبس وقع منها نقطه، بس اوكي يعني الحلول موجوده. لو انت اللون الاحمر بتاع البق، ولو انت لون احمر غامق كمان في البق برضه عشان اكمله. وبعد كده رحت عملت بالماركر قلم برضه السبوره زي ما قلت لكم، وخلصت يعتبر الرسمه بالماركر الاسود. وبس هي دي الرسمه، بس كان ناقص اني اعمل السنان احددها بماركر اسود، واعمل نقط بيضه صغيره في العينين عشان تحس ان هو كانه بق والعين كده بيلمع كده، عشان دي تاتش يعني خبراء بقى وكده. Yeah. واخيرا خلصت، ياي. هي دي النتيجة معايا في الشكل الاخير. سبونج بوب ما رضيتش احط الفيديو بتاعه مع اني صورته، بس عشان ما اطولش عليكم اكتر من الفيديو طويل، واتمنى يكون شكل عجبكم. وطبعا الخطوات بتاع سبونج بوب نفس الخطوات اللي عملتها في بسيط، نفس الخطوات اللي عملتها
في الدراجون. فاتمنى يكون الفيديو عجبكم واتمنى الجرابات تكون عجبتكم زي ما اصحابها عجبتهم. انا سلمتها لهم اوريدي الحمد لله، وردود افعالهم كانت حلوه قوي وانبسطوا قوي من الجرابات. وبس كده، هو ده كان فيديو النهارده. ولو ما تنسوش لو عجبكم الفيديو طبعا دوسوا على زر اللايك. وبس كده، مع السلامه، اشوفكم فيديو جاي.